المفروض انه كلنا منحب فطاير السبانخ، ومنحب كمان انه يطلعوا من الفرن معنا بهيدا الشكل من دون ما يفتحوا، والعجينة رقيقة وطيبة كتير، والحشوة حامضة وفيها هيك لطعة حر خفيفة. العجينة كتير سهلة، بتجيبوا كيلو طحين وبتنخلوه، بتزيدوا فوقه خميرة، حليب بودرة، سكر، وبتخلطون. بترجعوا بتحطوا الملح، وبتبلشوا أول شي بكبايتين من المي، وبترجعوا حسب العجينة اللي عم تعجنوها، إذا احتاجت أكتر بتزيدوا شوي. شوي زيت زيتون، ومنعجنها ومنغطيها لحتى تخمر معنا. منغسل السبانخ، وإذا عندكم هيدي النشافة، نشافة الخضرة، بتنشفون وبتقطعون بهيدا الشكل. بصلتين كبار بنفرمهم مع قرن حر لهيدا المستوى، ما تنعمون كتير كتير وما تخلون يبينوا، فهمتوا علي؟ وبتزيدوا الحامض، الملح، السماق، الحر، وبتعدلون حسب رغبتكم. انا رح لكم قد ايه حطيت تحت بال caption. واكيد ما بننسى زيت الزيتون. الخلطة بننقعها قبل ما نصفيها، وهيدي العجينة بعد ما خمرت شوفوا.